بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. انا نزلت بقى ببصلايه يا بنات، ونزلت عليها بشويه زيت واحمرها. النهارده بقى تاسع يوم رمضان، قلنا بقى نغير في الاكل ونعمل بقى ايه شويه محشي كده حلوين. تمام يا بنات. البصله معايا بتدبل اهيت. انزل بقى ايه بالطماطم عليها. تمام. هنا بقى يا بنات التقليه بتاعتي بتتسبك اهي. هنزل بيها بشويه ملح كده صغيرين، لان انا هحط برضو، وبحب احط الفلفل الاسمر على الطماطم وهي بتتسبك كده. احط معلقه فلفل اسمر حلوه كده، واسيبها بقى ايه تاخد كمان كده تسبيكه حلوه. شايفين كهرمان كده، بسم الله ما شاء الله عليها اهي. اسيبها كمان تتسبك شويه كده. ايه الباذنجان، ومعانا هنا ورق عنب، ومعايا هنا كوسه، ومعانا هنا الخضره بتاعتي متقطعه، والفلفل. تمام يا بنات. والكرنب انا مفرزاه وهطلعه يفك على ما التقليه تتسبك. تمام يا بنات. هنا بقى يا بنات الصلصه بتاعتي اهي، بسم الله ما شاء الله عليها، ما شاء الله عليها جميله. ننزل بقى ايه بيها على الرز كده. طبعا الرز احنا غاسلينه ومصفينه من ميته كويس قوي. تمام. انزل هنا بقى بالخضره بتاعتي، بسم الله الرحمن الرحيم. انا زي ما انا قلت لكم انا بحب اكتر الخضره في المحشي. تمام. ابدا بقى اقلبه كده، بسم الله الرحمن الرحيم. اقلبه بقى بالراحه كده مع بعضه. بعدين ايه لسه ما حطيناش اي توابل على ايه علينا، بسم الله ما شاء الله. كهرمان كده معانا. انا لسه ما قلبتهاش حلوه. هحط بقى ايه الملح بتاعنا اهو. بس ايه طبعا انا حاطه على التقليه. تمام يا بنات. نحط هنا شويه شطه صغيرين كده، شويه كمون طبعا، معلقتين كمون كده بالشكل ده كده. تمام يا بنات. وايه نحط كمان ايه مكعب ملعقه، بيديله طعم حلو بالشكل ده كده. كمان ايه نحط كمان شويه ايه كزبره ناشفه كده. دي التوابل بتاعتنا بالشكل ده. دي توابل المحشي اللي انا بحب ايه احطها على المحشي بتاعنا. تمام. ابدا بقى ايه اقلبها كده في بعضها. الطماطم بتاعتنا كهرمان ما شاء الله عليها. اقلبها حلو بقى كده في بعضها. معايا هنا بقى ايه ورق العنب اهو يا بنات. انا طبعا مفرزاه عندي في التلاجة. احسن طريقه له زي ما انا قلت لكم من ايه الورق الاسترتش اهو. الصابع اهوت. اعمل معاكم كام صابع كده من كل حاجه عشان ما اطولش عليكم ايه الفيديو. ربنا يحسن ما بين ايدينا وايديكم يا رب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وانت بتتفرجي بقى كده بقى ما تنسنيش بقى في كومنت حلو كده ولايك واشتراك في القناه عشان يوصلك كل جديد من القناه بتاعتنا. فرحوني كده بكومنت حلو كده منكم. معايا هنا الباذنجان اهو يا بنات. انا طبعا الباذنجان ده انا اديت له تحميره كده في الزيت. تمام. عشان يبقى واخد لون حلو كده. طبعا الباذنجان ما نملاهوش للاخر يا بنات اهو بالشكل ده كده اهو. اعمل معاكم كمان واحده. انا ما بحبش ايه التوابل الكتيره اللي بتتحط على المحشي. هو المحشي احسن حاجه للتوابل له اللي نعمل كمان كرنب انا مفرزاه وحطاه في عندي
في الديب فريزر وطلعته طبعا بالشكل ده كده. الصبع اهوت، بسم الله ما شاء الله عليه. عشان الكرنب اللي في السوق كله الكرنب اللي هو الصيفي اللي هو ايه تخين ده، فطبعا لما بتيجي تلفيه بيبقى صعب قوي معاكي وكده، وكمان بيبقى تخين كده، لما تيجي تسلقيه بينهرى منك. انما الكرنب البلدي ده اللي حلو. انا مخزناه وحاطاه في الاطباق، مع ان ده يعني انا مش من اللي ما خزناه، ده كان باقي معايا من المره اللي عدت. طب الصابع اهوت بالشكل ده كده. ومعانا طبعا الكوسه اهيت، بس انا بحب بقى الكوسه احطها في ايه، في صينيه ونحطها في الفرن. تمام. الكوسه طبعا برضو ما تتملاش قوي، يعني في المعقول كده يا بنات اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. حاجة سهلة كده وترتبي نفسك. المحشي مش هياخد منك أي وقت مجهود ولا أي حاجة. وطبعا معانا فلفل، عاملين كده إيه محشي مشكل كده مع بعضه بالشكل ده كده. تمام يا بنات. أنا بقى إيه أقعد مع نفسي كده، بحب أعمله وأنا قاعدة وايه، ونكمل بقى الكميه بتاعتنا دي. والبرام طبعا اهوت انا حاطه فيه ليمون وطماطم وبصل، البرام بتاع ورق العنب. تمام يا بنات. ابدا بقى ايه اعمله هو الاول كده واخلصه وارصه، ماشي، علشان ما اطولش عليكم في الفيديو. تمام يا بنات. بسم الله ما شاء الله. المحشي معانا اهو يا بنات. هنا الكوسه اهي في الصينيه، وهنا بقى ورق هنا البدنجان وفلفل، وهنا شويه كرنب على خس، وهنا ورق العنب انا حاطه عليه عصرنا عليه ليمون عشان يديله مزازه، وحاطه عليه شرايح ليمون وقرن فلفل. بسم الله ما شاء الله. ربنا يحسن ما بين ايدينا حاجه كده عسل كده. ما شاء الله. لسه بقى نعلق عليه بنات. هنا بقى بنات الشوربه اهي، انا حطيت عليها معلقه صلصه، ماشي. نبدا بقى كده نسمي الله، ونبدا بقى نسقي المحشي بتاعنا كده بالشكل ده كده. انا بحب احط عليها ايه معلقه صلصه كده كمان، بتدي للمحشي لون حلو قوي. والطماطم دي بتيجي كده على الوش بتديله طعمه حلو قوي. تمام. نبدأ بقى نسقي هنا ايه محشي الكرنب، بتبقى حلوة بالذات في محشي الكرنب قوي. نبدأ نهز الحلة بتاعتنا كده حلوة قوي كده. يعني بقى لما المحشي بيغلي وبيشرب الشوربة بتاعته، أبدأ بقى ايه احط عليه معلقة ايه سمنة بلدي كده يا بنات. هنا بقى الكوسة، طبعا الكوسة مش عايزة ايه شوربة كتير، يا دوبك ايه بغطيها كده. واللي على الوش ده ايه عودين كده من الكزبرة عليها كده خلاص. تمام كده. لسه بس ايه محشي ورق العنب نسقيه كمان مع بعض اهوت. طاجن كمان اهو، ننزل عليه بقى معلقتين ايه من الشوربه كده، وياخد الايه الشوربه دي كلها، ويحتاج كمان نجيب معلقه من الشوربه بقى العاديه، نكمل ايه بيها الطاجن بالشكل ده. ونعلق بقى على المحشي بتاعنا. يا رب ايه طريقتنا في المحشي تعجبكم، وربنا يحسن ما بين ايدينا يا رب. يا بنات انا كده بقى خلاص المحشي بتاعي انا سقيته الشوربه، هعلق عليه بقى. هنا بقى يا بنات طاسه على النار فيها معلقه سمنه كده، نحمر بيها بقى الفراخ بتاعتنا بالطريقه التقليديه العاديه. تمام بالشكل ده كده. لان دي فراخ بلدي ما ينفعش تعمل فيها اي حاجه غير ان انا احمرها بالشكل ده.
ده بقى تحميره كده. كده بقى يا بنات الاكل بتاعنا والفطار بتاعنا النهارده جاهز. كان ورق الكرنب والعنب وهنا الفراخ، وعملنا سلطه وشويه لسان عصفور والباذنجان وورق العنب هنا اهوت، وصينيه الكوسه معانا برضه اهي اديت لها وش تحمير اهو بالشكل ده كده. بسم الله ما شاء الله، ربنا يحسن ما بين ايدينا يا رب. يا رب يكون الفيديو النهارده عجبكم، وان عجبكم تنسونوش بقى في كومنت حلو ولايك وشير للقناه. بحبكم في الله احلى متابعين، واشوفكم في فيديو جديد باذن الله من مطبخ بشاير الخير.